بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أنا يشرفني أن أنا أكون موجود في المؤتمر السنوي للجمعية الشرعية اللي الواحد بيفخر أنها كيان قائم على جمهورية مصر العربية، بيقدم سيرفيس. أنا أعتقد، أنا بقول كل سنة أن هذا الكيان أعتقد كل اللي موجودين في الفيلد البيدياتريكس يشعر إلى أي مدى هم بيقدموا سيرفيس يمكن يفوق أي سيرفيس ويل أورجانايزد من أي كيان داخل كيان جمهورية مصر العربية، وده شيء يستحق التحية والتقدير والإعجاب، ودايما بشكرهم على المجهود العظيم اللي بيعملوه كل سنة. أخويا الكبير وحبيبي وصديقي والأستاذ دكتور عاطف السهل الممتنع اللي بيقدر يقود كيانات كبيرة جدا بمنتهى البساطة والسلاسة، بشكره جدا على تنظيم المؤتمر. النهاردة أنا جاي بقدم رسالة بسيطة، بقول لدكاترة النيوناتولوجي لو سمحت بعد إذنكم، إحنا التوبيك بتاعنا بيتكلم على السترايدور في نيوبورن. هل أنا كنيوناتولوجيست محتاج أعمل برونكوسكوبي ولا لأ؟ في كل مكان في الكرة الأرضية أي وحدة نيوناتولوجي لازم يكون فيها برونكوسكوبي، ولازم يكون فيها دكتور من الوحدة، مش لازم كل دكتور في الوحدة لازم يكون بيعرف برونكوسكوبي مش لارينجوسكوبي. ولذلك السؤال، كلنا كنيوناتولوجيست أو كبيدياتريشنز وبالأخص كنيوناتولوجيست، أنا بيقابلني طفل صغير عنده ريسبيراتوري نويز. كلمة ريسبيراتوري نويز أحيانا بتبقى صعبة especially لو جونيور دكتورز إنه يفرق بين الديفرنت ريسبيراتوري نويزز، whether this stridor, whether this monophonic wheeze, whether this polyphonic wheeze, whether this rattling sound, whether this snoring. لذلك أول step و very important issues إن إحنا لازم نبقى aware كلنا بالdifferentiation between these different respiratory noises: stridor, snoring, monophonic wheeze, polyphonic wheeze, and rattling sounds. Second step, once you will be well familiar to these sounds, second step إن أنا عرفت كل صوت من دول، how إن أنا عندي stridor أو عندي wheeze. Is this respiratory noise severe enough إن أنا محتاج أعمل immediate and urgent maneuvers or procedures that we are in need, otherwise this patient will going to a very severe respiratory compromise or may die. This is a very important issue. يبقى أنا مش بس عرفت الصوت، لا عرفت magnitude of this problem and what we can do and how we can do for that sound. Third issues is إن أنا how إن أنا أشتغل integrated مع ال other departments سواء في البيدياتريكس أو مع الENT أو مع الكارديوثوراسيك سيرجن أو مع الأنستيزيولوجيست اللي موجود عشان نديل with this problem عشان solve these issues. So we have a lot of issues. موضوع differentiation between respiratory noises, this is very important for all of us إن احنا نعرف how إن احنا نفرق. Sometimes maybe so much difficult for any pediatrician إن يفرق بين السترايدر وبين for example المونوفونيك ويز، الاثنين قريبين جدا من بعض، وده بيحتاج لأنواع أخرى من التقنيات عشان أقدر أفرق بين المونوفونيك ويز وبين السترايدر. والاثنين الفرق بينهم very important زي ما هنشوف دلوقتي. هناك تقنيات كتيرة جدا بنستخدمها دلوقتي عشان أفرق الريسبيراتوري نويزز. احنا في سبيلنا في اسكندرية إن شاء الله احنا هنعمل ابلكيشن على الموبايل. احنا اوريدي بنقدر نعمل سوفت وير دلوقتي يحول لك الصوت اللي حضرتك بتسمعه الى ويف، والويف ده ساوند، يعني ساوند. بقول لك ساوند، ما بقولكش دايجنوزس. لكن هيبقى على الموبايل فون within the next few months، هيبقى على الموبايل فون سوفت وير والسماعه بتاعتك شغاله بتنقله لك على الموبايل، بتقول لك الصوت اللي عندك ده سترايدر او مونوفونيك ويز او راتلينج او كذا. and this is will be very familiar. احنا واخدين حق براءة الاختراع وشغالين في هذا الفيلد nowadays. أهمية كل صوت من الأصوات اللي حضرتك بتسمعها سواء كان ويز أو راتلينج أو سترايدر أو سنورينج very important إن أنت تبقى عارف أنا هشتغل فين. إذا كان ويز it means that I have an intrathoracic airway narrowing.
اذا كان انا عندي rattling sounds يعني يبقى انا عندي accumulation of secretion within the large airway. اذا كان عندي stridor يبقى انا عندي narrowing ده فين؟ الناروينج ده مثلا في البرونكاي؟ لا. طب في الانتراثراسيك تراكيا؟ لا، ده موجود من اول النوز لحد الاكسترا ثراسيك تراكيا كلها. يبقى لو انا سمعت سترايدر فور شور اند ديفينتلي يبقى انا عندي ناروينج في الاير واي. في انهي حته في الاير واي؟ اللي هي بنسميها اكسترا ثوراسيك اير واي. This is very important for all of us ان احنا نبتدي justify which one we are in need for search for the cause. السترايدر لو انا افترضت ان انا قدرت اميز ان انا عندي نيوبورن او نيونيت with سترايدر، تفتكروا هل نورمال ان انا اسمع نيوبورن with سترايدر؟ Definitely we have something which is wrong. السترايدر ممكن ده يبقى اكيوت، يعني ممكن وانا بعمل انتيوبيشن عملت مايل تروما للفوكال كورد وحصل لي شويه اديمه فحصل لي سترايدر بسيط وده will improve within few hours or maximum 1 or 2 days. لكن لو السترايدر ده persistent لا، يبقى there is something wrong. انا عندي مشكله. في نيوبورن مستبعد جدا الاكيوت causes of stridor اللي احنا عارفينها اللي هي الانفكتشوس كوزز اوف سترايدر. او ما ينفعش واحد يقول لي نيوبورن وعنده فورن بودي اسبريشن. This is very difficult. منين جاله؟ ده انا لسه في نيونيتال انتنسيف كير يونت. او يقول لي حصل اسبريشن. لكن اذا اتكلمنا على نيونيتال كوزز اوف سترايدر هنلاقيها كلها مصايب سودة، مفيش حاجه منها مايلد. لان once neonatal cause it means that from day one proceeding till the ممكن تظهر في الاسبوع الثاني او الاسبوع الثالث. But day one stridor this is very critical because we have زي ما احنا شايفين اما لازم ابص الى supraglottic causes او glottic او subglottic او tracheal causes. لو انا بصيت على supraglottic causes starting من الكوينال اتريزيا، طبعا احنا عندنا في نيونيتس اعتقد ان احنا معظم دكاترتنا شاطرين واحيانا الصوت ده بيبقى ميكس ما بين السنورنج وما بين السترايدر. but actually this actually may be stridor. وهنا بيبقى harsh vibratory sounds. والكوينال اتريزيا ممكن تكون bilateral، ممكن تكون unilateral، ممكن تكون complete او incomplete bony او muscular. مش بالضروره تكون frank complete bony bilateral عشان اقدر اقول ده كوينال اتريزيا. and in most of our patients اعتقد بيبقى فيه very difficult feeding in such group of patients. طبعا ان احنا بنباس تيوب عن ناحيتين عشان نتاكد ان انا ما عنديش complete bony bilateral quenal atresia. This is very important. لكن في بعض الاحيان الانكمبليت muscular ايضا بتبقى مشكله وبتعمل لي صوت وبتعمل لي difficult to breathing and they are in need for intervention. المشاكل الثانيه زي المايكروجنيزيا زي البير روبن سندروم، واعتقد احنا في كتير جدا بنشوفهم في النيونيتال انتنسيف كيورنت. المايكروجنيزيا ده المانديبل اللي مزقوق ورا ده بيزق التانج ورا فبيعمل حاجه اسمها جلوسوبتوزيس ويزق الابيجلوتس ويرجعها ورا بتسد الانلت اوف ذا لارynx وبالتالي العيان ده بيبقى عنده بيرزيستنت سترايدر. عشان كده انت لما بتنيمه على وشه العيان ده بيبقى افضل كتير. والعيانين دول لازم يتعمل لهم سيرجيكال انترفنشن للمانديبولار جوينت early in life. A lot of the doctors برضو enlarged hypertrophic tonsils and adenoids in some of the patients especially with small oral cavity it may be a cause. ما فيش شك ان احنا عندنا اسباب تانية زي حالات السيستيك هايجروما اللي احنا شايفينها او بنشوفها في بعض الاحيان او البرونكوجينيك سيست ممكن جدا بتعمل كومبريشن على الاير واي وبتعمل لك سترايدر وسيفير ريسبيراتوري ستريس. حالات الثايروجلوسال سيست او اللينجوال ثايرويدز احيانا بتعمل كومبريشن. وكل الحالات دي من ضمن الكوزز اللي ممكن تبقى موجوده early in life وتعمل لك سترايدر since day one. الجلوتيك كوزز ودي المشكله الاكبر ان معظمنا كنيوناتولوجيست او كبيدياتريشنز لما بيلاقي سترايدر بيبقى خالع من دماغه خالص فكره السوبرا جلوتيك كوزز وهو متخيل ان كل القصه فقط في اللارynx. Actually it may not.
واللارنجوسكوبي it will never solve this problem لان ممكن جدا يبقى عندك tracheal causes او عندك supraglottic causes انت مش هتشوفه باللارنجوسكوبي. لو انا بصيت هنا يعني احنا بنشوف كتير جدا بنسمع كلمه لارنجوماليشيا لكن انا اعتقد كتير جدا منا ما بيشوفهاش. ده grade 1 to 2 laryngomalacia. We have more severe form of laryngomalacia. احنا شايفين التسقيف الاريتينويدز بيسقفوا ازاي وابدكتنج ايتش اذر وبيسد الاوبننج بتاع اللارنجال اورفيس وبالتالي العيان ده بيبقى عنده severe inspiratory stridor. لكن اللي انا عايز انبهه كل نيوناتولوجيست موجود معانا خد بالك لو حضرتك سمعت سترايدر since day 1 لو تكرمت ما تحطش اللارنجوماليشيا as a cause because it usually not presenting since day 1. It usually presented from the first end of the first or second week of life and usually not presenting since day 1. عشان كده لو day 1 please don't put laryngomalacia as a cause except if it is a very severe form of laryngomalacia. هنا هنشوف المنظر laryngeal web and this is the very thin membranous laryngeal web عامل closure تقريبا للانتيريور 1/2 or anterior 1/3 or between 1/3 and 1/2 of the vocal cords. This is it causes a very severe form of inspiratory stridor. احيانا الممبرين ده ما يبقاش very thin membrane يعني الممبرين ده وانا بخش بالبرونكوسكوب ممكن اشقه لكن لما بشقه وانا بخش بالمنظار يرجع يلحم تاني لان انت عملت له تير والتير ده يعمل هيلينج تاني لازم يتشق بليزر عشان ما يرجعش تاني عشان ما يبقاش فيه رو اريا. الطريقه العاديه يقول لك وانا اصلا باللارنجوسكوب خرمته او فرقعته او الكلام ده كله كلام دنيا ما ينفعش actually speaking. لكن موضوع اللارنجوماليشيا اللي احنا كل الحالات اللي بنقول عليها انها عندها لارنجوماليشيا actually we should consider that. Day 1 please don't consider laryngomalacia. laryngomalacia اعتبرها من الاسبوع الثاني فما فوق وزي ما احنا عارفين في many types of laryngomalacia. في late onset of laryngomalacia في late onset childhood laryngomalacia في old age laryngomalacia. laryngomalacia it is another issues وموضوع كبير جدا لو قعدنا نتكلم عليه هنتكلم عليه من هنا للسنه الجايه. لكن حقيقي ان laryngomalacia is one of the most common cause of stridor in pediatric age لكن زي ما احنا شايفين الرينج ما بين 55 60 ماكسيمم 65% من الحالات والباقي كله other causes. النقطة الثانية ان اللارنجوماليشيا ممكن يكون معاها other causes وممكن يكون معاها associated congenital malformation and so even if you have a laryngomalacia you are in need to evaluate this is as a cause. ده عيان عندكم في نيونيتال انتنسيف كير يونتس وده الفوكال كورد وعنده انسبيراتوري سترايدر. احنا شايفين بليب موجوده على الليفت فوكال كورد زي كوره ميه كده موجوده على الفوكال كورد. دي على فكره من التروما اوف ذا وات دي اسمها ريتنشن سيست من التروما بتاعت لارنجوسكوب هو داخل. بعد فتره شويه تلاقي البليب اللي موجوده دي زي ما احنا شايفين بس العيان ده كمان الليفت اريتينويد بتاعته كبيره بالكي and we have another retention cyst من الريكرنت and frequent using of laryngomalacia بالنسبه لنا. الفوكال كورد باريسز او باراليسيس سواء يونيلاترال او بايلاترال احنا شايفين هنا ليفت فوكال كورد باريسز. لو انا عندي بايلاترال يبقى على طول حضرتك هتفكر في سنترال ليجنز العيان ده يكون عنده intracranial hemorrhage most probably او عنده space occupying lesion او عنده severe hydrocephalus لازم يكون حاجه سنترال عشان تعمل لي بايلاترال فوكال كورد باريسز. اما اليونيلاترال فوكال كورد باريسز فموست بروبلي ذيس بتبقى يا اما انت عملت له سيرجيكال انترفنشن فخبطت لارنجل او عنده ماس او تراكشن فور دي ريكارنت لارنجال نيرف. This is another patient with stridor بس اللارنجال سيست هنا اللي موجوده this is a congenital laryngeal cyst not a case of traumatic laryngeal cyst and this laryngeal cyst is very important for us that it causes distortion of the inlet of the larynx عامله compression على الفوكال كورد and this patient suffering from severe laryngomalacia ومتحول هو عنده السترايدر سينس بيرس خرج من يونيتس على intensive care units وجاه يعمل
منظار. اعتقد for all of the neonatologists كل وحده لازم يكون فيها شخص بيتعلم يعمل bronchoscopy. He should be aware about that. السبجلوتيك ستينوزس ادي 4 فورمز قدامكم اوف سبجلوتيك ستينوزس. تخيلوا سبجلوتيك ستينوزس دول واحد منهم بس كونجينيتال وثلاثه منهم بوست انتوبيشن ستينوزس، يعني نتيجه prolonged وجود اندوتراكيال تيوب فور لونج ديوريشن. على فكره الديوريشن دي ممكن تتراوح 5-7 ايام، ممكن تعمل ممبرينس subglottic stenosis او tracheal stenosis like these patients. انهي واحده فيهم اللي congenital وانهي الثلاثه التانيين اللي هم post intubation او post traumatic؟ نمبر سي هي اللي congenital، والA والB والD they are post intubation. لا اعتقد ان اي حد فينا يقدر يفرق من المنظر ده between الكونجنتال والبوست انتوبيشن except by the history، ان واحد ما كانش عنده سترايدر وبعدين دخل بيكيو او نيكيو واتعمل له انتوبيشن وخرج بعد كده بسترايدر. اما سي ده عنده سترايدر since day one and so that's why he is a congenital. لكن practically speaking او bronchoscopically speaking we cannot differentiate between these and the others. كم واحد فينا شاف حالات نيوبورن وعنده شايفين احنا في 2 cystic lesions موجودين في السبجلوتيك اريا عند الانلت اوف ذا تراكيا، ودول عاملين subglottic narrowing and subglottic stenosis by a degree about 60% which cause stridor and severe respiratory distress for the patients. اعتقد باي صوره من الصور we are in need for bronchoscopy for such patients in order to reach the diagnosis. So any stridor in the NICU, we are in bad need for doing bronchoscopy of such patients. يمكن حضراتكم بتسمعوا بتشوفوا كتير جدا من الأطفال عندهم infantile hemangioma. عنده هيمانجيوما صغيرة على النوز، على الفيس، على الليب، على الايلid، في السكالب، في الترانك. And these patients starting with very small hemangioma, and this hemangioma will fast proceeding taking a very huge speed and increasing in size within just few weeks after delivery. It never presenting on day one. It usually starts between 2 weeks to 4 weeks or 6 weeks to start to be increasing in size. But on day one, it never be present in a huge manner. But you can start to increase in size between 2 weeks to 6 weeks of age. So this patient has normal sound at birth, and then to start to develop mild stridor, then recurrent stridor, then severe stridor, and it may pass to death except if you are searching for the cause, because subglottic hemangioma زي ما احنا شايفين المناظر دول different types of hemangiomas كلهم subglottic hemangiomas، كل دول في age 5-6 شهور، but many of them starting from the 2nd week of life. If you are catching this patient at the 2nd week or 3rd week of life, he will never reach like that, because if you are starting propranolol or enteral management early, you will never reach that size by any way. And we have a lot of patients may died immediately within 1 or 2 days after discovery, because this is a very huge mass causing severe obstruction of the subglottic area. كلنا بنسمع عن التراكيوماليشيا والاكسسيف دايناميك ايروي كولابس، لكن برضو مش متخيلين احنا شايفين الانتروبوستير وول اوف ذا تراكيا is facing each other، انا بسميها kissing each other. The posterior wall kiss the anterior wall. This is a dynamic airway compression which is due to many causes. It may be primary cause and sometimes may be secondary to a lot of diseases, and these cause a severe respiratory distress for patients, causing respiratory noises, mixed stridor, monophonic wheeze, and sometimes polyphonic wheeze.
This is another example of a patient with not cystic hygroma, but a bronchogenic cyst here, which is the most common cystic lesions in the mediastinum in the pediatrics, causing severe anteroposterior compression of the trachea, and this patient may die if you are not saving that patient by doing operative intervention for that patients. Another form of causes of stridor in the neonates, this is a case of congenital multiple ring tracheal stenosis. I want to see that this is the trachea. You can see it is so tight with complete ring. التراكيا المفروض كلها cartilage ring like that horse show وجزء membrane هنا. احنا شايفين complete ring كلها cartilaginous. It means اللي بنسميه complete ring tracheal stenosis, and this is multiple tracheal rings. لكن انتوا لو بصيتوا في الاكس راي واحيانا بتشوفوها في النيونيتس، انت شايف مفيش رايت لانج خالص، احيانا بتشخصها انها نيمونيا. اكشولي العيان ده زي ما احنا شايفين هنا عنده ايه؟ ده عنده بنسميها اوسوفيجيال لانج. الرايت لانج البرونكس طالع من الاسوفيجس، يعني الرايت برونكس بتاعت العيان ده طالعه من الاسوفيجس، فبنسميها ايه؟ اوسوفيجيال لانج. واللي احنا شايفينه التراكيا اللي احنا شايفينها دي زي ما احنا شايفين السي تي of that patients, it is the continuity of the trachea to the left main bronchus. And so you may get a lot of patients with congenital malformation and presenting with stridor, and this is the start how to get these patients in the neonatal intensive care units. الفاسكولار رينج او الفاسكولار كومبريشن we have a lot and the varieties من الفاسكولار رينج. اعتقد دلوقتي كلكم بقيتوا اوير شايفين الانومريت ارتري هنا. This is normal variant بس عامل كومبريشن على التراكيا، والعيان ده عامله anteroposterior compression على التراكيال وول، وده بيبريزنت بيه severe monophonic wheeze and stridor. Another vascular ring double aortic arch زي ما احنا شايفين، والدبل aortic arch هنا عامل compression على التراكيا زي ما احنا شايفين في anteroposterior compression على التراكيا اهو ده، والتراكيا تقريبا narrowed by about 70 to 80% of the diameter is obstructed. Where these are examples of the cases of tracheoesophageal fistula. شايفين فتحة التراكيوسوفيجيال fistula، ادي فتحة وادي فتحة وادي فتحة، كل دول patients with each type of tracheoesophageal fistula. لو بصينا هنا برضو هنلاقي المنظر لايف. دي اللي انا شايفها ده كده دي الكراينة، وادي عندنا بعد ما بنطلع من الكراينة شايفين ده سكريشنز كتيرة، دول الرايت والليفت، ده رايت وليفت مين برونكاي، وادي التراكيا ده البوستير وول، وبعدين واحنا طالعين هنلاقي المنظر هنا شايفين اللي بتبقلل دي، البقلل ده اتش تايب اوف tracheoesophageal fistula، وشايفين في a lot من الاكستنسيف انفلاميشن والاديمه مكان الجاستريك اسبريتس اللي طالع من التراكيوسوفيجيال فيستولا، وعامل بلس ان انا عندي كمان تراكيو ماليشيا موجوده هنا. Lastly, neonatal stridor اذا كان عند حضرتك inspiratory stridor since day one او significant increase in the work of breathing او معاه apnea او معاه cyanotic episodes او اذا كان biphasic stridor يعني inspiratory and expiratory، اذا كان في expiratory stridor، وخد بالك من كلمه expiratory stridor this is a very difficult term. Actually this is an expiratory monophonic wheeze. It is very similar to stridor. لما تسمعه اعرف ان انت سامع monophonic wheeze مش stridor، لان it's so much difficult to get expiratory. It's usually inspiratory او biphasic، لكن expiratory alone يبقى ده monophonic wheeze غالبا. او سمعت mixed respiratory sounds يعني stridor معاه monophonic wheeze او معاه rattling sounds، يبقى انت in very bad need for doing bronchoscopy. واشكركم جدا ان انا طولت عليكم.